نصيحتي هي القراءة ثم القراءة ثم القراءة، والتفكير فيما تقرأ، فالقراءة بداية التفكير، والتفكير نهاية كل ضعف وأفول. وأيضا أول آية نزلت في القرآن الكريم هي اقرأ باسم ربك الذي خلق. ومن عظم شأن القراءة كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفضل الذين يستطيعون القراءة والكتابة على أصحابه، مثل زيد بن ثابت الذي صار كاتبا للوحي وكاتبا للرسائل ومترجما للغة السريانية والعبرية في عمر 13 سنة فقط. وأيضا المشركين الذين كانوا يريدون السير من الأسر أو الخروج من الأسر، كان الرسول صلى الله عليه وسلم يطلب منهم تعليم 10 أشخاص من المسلمين القراءة والكتابة، لأنه يعلم أهمية القراءة. نعم. ونصيحتي هي علموا أولادكم حب الكتاب لتصنعوا أجيال تسود الأمم. يا سلام يا سلام، يعني عبارة جميلة ختم فيها عبد الله البري، بطل تحدي القراءة العربي على مستوى دولة قطر. يعني يعطيك ألف عافية، ومبارك أيضا لك هذا الفوز للمرة الثانية أو الثالثة والرابعة، ونتمنى أنك تفوز على دول العالم العربي وأيضا العالم الغربي، ونتمنى لك أيضا إن شاء الله مزيد من التفوق في الدراسة. راح يروح أول إعداد إن شاء الله، فنتمنى لك التوفيق. يلا التوفيق.